الحمد لله يا ربي ربحنا، c'est l'essentiel. بقينا شوية mais معليش، normal ماشي خسارة. وربحنا الحمد لله، deuxième نجمه deuxième. Champion champion. الحمد لله يا ربي فرحونا وربي بعد علينا العيب وان شاء الله تروحوا كاع. فكرونا في يامات زمان اللوبي ما جازي. جبنا الكحلوشه وان شاء الله نكملوا هكا 1 2 3 viva l'Algérie. الحمد لله يا ربي اللي دينا كله كونترا كاع اللي ديالنا. والصح كي ردينا الاعتبار تاع les joueurs تاع la génération هذيا contre la génération القديمة. السلام عليكم. احنا اليوم ربحنا الحمد لله. نقول لك حاجة، جمال بالماضي انت الحاضر وانت الماضي وانت المستقبل ان شاء الله. 1 2 3 viva l'Algérie. ريال ريال.